مكاوي، اريد اسال السؤال وتجاوبيني بكل صراحه. يمه، جاوب. باكر عقبه تكبرين وتتزوجين ويصير عندك اطفال، وبهذا الوقت ابوك ميت، ايش راح تقولي لاطفالك عن ابوك؟ خلاص والله حبتي، ليش هالسؤال هذا؟ ما له علاقه، اريدك تحكي لي الشعور اللي بداخلك. انسان طيب، ما اقدر احكي والله. no، يعني انسان طيب، مدللني، مو مخليني محتاجة شي، بحبه هواية همين كنت أو يعني لحد الآن، وإنسان كلش طيب يعني، وإنسان قدوة همينة، وكل شي سوى على مودي همينة، على مود أكون مرتاحة، ما محتاجة شي، بس يعني هواي شغلات، تسع جزء بسيط.